मैं भी आप अहबाब के सामने तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देता हूँ। फ़ख्रुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, शम्सुल कुर्रा तिलावत कलाम पाक में एक मशहूर कुन आवाज़ मुल्क पाकिस्तान के मारूफ कारी जनाब कारी रफ़ी मोहम्मद साहब को जो अपने खूबसूरत अंदाज से तिलावत कलाम पाक से मुस्तफ़ीद फरमाएँ। शम्सुल कुर्रा जनाब कारी रफ़ी मोहम्मद साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. أو زد عليه ورتل القرآن أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهر سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه